صباح الخير البنات، كي صبحتوا؟ كنتمنى تكونوا بصحه وعافيه. اليوم جيتكم بواحد الوصفه كان بالنسبه للسعله و الناس اللي عندهم السعله وكيكحبوا وعندهم الحراك في الصدر. كدار ايام الدروح، ولكن هي صالحه اكثريه من السعله. غادي نبدا معكم الوصفه ما فيهاش مكونات بزاف. هي وصفه سهله، ممكن يعملها اي واحد. ممكن تشربها في النهار كامل، يعني تشربها في الصباح ولا تشربها في نص النهار ولا بالليل. المكونات ديالها هما هادو. كاينين 3 مكونات لا غير. كاينه البصله الحمراء، وضروري تكون البصله الحمراء، يعني البيضاء ما بيضاء ما يعني ما نفعاش، ما فيها شي شو، يعني ضروري تكون البصله الحمراء. فيها الليمون وفيها العسل وفيها العسل. غادي نبداو بسم الله. انا طحنت قبل البصله، ها هي فينيه. غادي نصفيو هاد البصله. لان حنا محتاجين فقط من الماء ديالها. غنصفيوها، ناخدو الماء ديالها. ومن احسن ما ديروش كميات كبيره، يعني عملوا كميه اللي غتحتاجوا، عاوتاني ما تبغيوها ديروها، ولا شربتوها غير مره واحده في النهار راه هي كافيه. مثلا في الليل قبل ما تنعسوا ديروها، راه هي كافيه. هما غيكونوا جوج الوصفات، غندير لكم جوج الوصفات بجوج بهم ديال السعله، لكن هذه الاولى وغنسالي هذه غادي نعمل لكم الثانيه. وانتم اختاروا اللي تناسبكم، لان كاين الناس اللي ما كيقدروش على البصله، كتجيهم بصله قاصحه. برك علينا هذا المقدار، هذا كافيني. من بعد ما طحناها، من بعد ما عصرناها، طحناها وعصرناها، كتجي بهذا الشكل هذا. نزيدو عليها الليمون، نزيدو عليها عصير الليمون. يعني هي شويه قويه، ولكن الانسان يصبر. من بعد كنزيدو عليها العسل، نحط العسل كتجي بحال السيرو. صافي، وكنبداو نخلطوها حتى كيتجانس لنا هاد العسل مع شويه العسل، حيت البرد العسل شويه قاصح. انا غادي نشربها لان حسيت حنوتي شويه كتحرقني، يعني ما فياش السعله، ولكن ما بغيتش تجيني السعله، يعني بسيط بقى عاد في الاول. هذه كتقضي على ديك السعله القويه اللي كيكون الانسان يعني صدرو كيحرقو بزاف، ما كيوقفش من السعله. ممتازه. صافي، ها هي. باقي شويه د العسل، لان العسل قاصح، يعني خصني ندوبو في الميكرووندا عاد نعملو. صافي، ها هي. ها هي كتجي بحال السيرو، كتجي بحال السيرو. صافي، هاد المحلول كنشربوه فوقاش ما بغينا، يعني انا غنشربو دابا. نتوما بغيتو تشربوه الليل بحكم فيه البصله وهادي مجهده، يعني شربوه في الليل. صافي، هذا هو هذه هي الوصفه ديالنا ديال السعال. هذه الوصفه ممتازه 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 وعن تجربه، وديروها وما تندموش عليها. اما بالنسبه للوصفه الثانيه خليوها هنايا. اما بالنسبه للوصفه الثانيه فهي مكونه من جوج ديال التوابل، اللي هما القرفه والزنجبيل. كنحطوهم هنايا باش تشوفوا القرفه والزنجبيل.
نحطوهم هنايا حتى هما كنزيدو عليهم، ناخدها يرطب حتى هما كنزيدو عليهم معلقه ديال العسل، نزيدو ولا محتاجين نزيدو من بعد كميه اخرى صافي. وكنبقاو نخلطوها شويه، هادي باش تخلطها ماشي ساهله، لكن في الاخر المطر كتخلط. نزيد واحد شويه ديال العسل، هادي غنشربها حتى نجي ننعس ان شاء الله نشربها. والاخرى صافي احنا خلطناها. هذه هي الوصفه، هاكي كتجي بهذه الطريقه هذه. هي صافي. بالنسبه لهذه ما كنشربوهاش في النهار، هذه كنخليوها تاني الليل، كناكلوا منها معلقه صغيره ولا معلقه صغيره كافيه، لان الانسان ميقدرش ياكل منها اكثر من هذه الكميه. بالنسبه لهذه الوصفه كيمكن لك تخبع، يعني توجدها وتخبع، ماشي ضروري يكون نهار تعدله، يعني تعدله وتخبى تما فشي قرعه دجاج مغلوقه، وكل ما تحتاجها تهز منه، يعني غتعدل ديك المده طبيعه الحال اللي انت فيها عندك فيها السعله، يعني يوميا تاكل منه. وخصها تنكل بالليل ماشي بالنهار. صافي. بالنسبه للوصفات هادو هما، كل واحد يختار الوصفه اللي تناسبو، هادي ولا هادي شويه مجهده، ولكن هادي فعاله بسرعه، مجهده ولكن كتقتل يعني الميكروب ديال الروح بواحد السرعه. هذه حتى هي ممتازه، ولكن خصها تشرب في الليل، ما تناولش بالنهار. مع هاد جوج وصفات كنخليكم، وكنتمنى ان شاء الله ان كل واحد فيه السعله يبرع على هاد جوج الوصفات، وان شاء الله نتقابلوا في وقت اخر مع وصفات اخرين. مع السلامه.